حدا بيجينا عليه خبر انه موجود بمطعم معين نحن حنجي لعنده، مش لانه انتم تيار مستقبل. اليوم بده ينرفع الدعم بالنيابة وبالوزارات، ما عملتوا اي شيء للبلد وما قدمتوا اي بديل للبلد، لهيك انتم فاسدين. كثير بتحسوا بالناس، ما هيك؟ سوليدير عمارة كان ليه؟ كثير منيح. الناس اللي تقشطت، السوليدير، جهاد العرب، وملفات الفساد كلها، والنترات يلي فاتت على مرفأ بيروت وتفجرت العالم وكانت على ايامه لسعد الحريري، كمان رجع قال لي انه مش فساد. ليه سوليدير؟ ليه؟ نحن حنطلع، بس قبل بدنا كل الناس الموجودة هون تعرف انه امين عامو لحزب تيار المستقبل سعد الحريري هو اللي فوت النترات، وعلى ايامه فات النترات بقلب المافيا. لا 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 لا. اوعى تمد ايدك علي. خلاص. اذا المسيو زلمتك، اذا المسيو زلمتك لمه، اذا البلطجه لإلك لمه اذا بتريد. نحن ما جايين نضرب ونتضارب.